صلى على النبي. ال ABRV Airway Pressure Release Ventilation. هنا العيان في المود ده بياخد نفسه عادي، بنسميها Patient Spontaneous Breath، بس في وجود High End Expiratory Pressure. البريشر بعد ما كان عالي بيجي مرة واحدة وبيوصل للصفر وبنسميه بريشر ريليز. طب ايه الفايدة من ان العيان يوصل للصفر بعد ما كان على هاي بريشر؟ اول حاجة الهاي بريشر بيحسن الاكسجينيشن، فهيؤدي ان هو هيفتح الكولابسد الفيولاي. تاني حاجة البريشر ريليز بتسهل عملية خروج السي او 2 من الرئة. في حالتين ما ينفعش استخدم معاهم مود الاير واي بريشر ريليز فنتيليشن: حالة السي او بي دي الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، وحالة السيفير ازمة. عشان الحالات دي عندها مشكلة ان هي ما عندهاش القدرة على تفريغ الرئة بسرعة.